يلا عض، ورجيهم انك بتعض. ما بدي. Bye bye. انا قصدي كلاب الموزعين. شو صار هال مش نفسه. شو الكلاب الموزعين. انا صرت عم خاف من الخبر العاجل. خبر عاجل الشامي يقول اعتبرهم عائلتي ورفقاتي، بس انه بكون انا وحياة الميمة عم بحكي بعفوية، ما قصدي هذا الخبر العاجل و طلعونا منه. انا بس بدي اعمل خبر عاجل بخبركم على X خبر عاجل. حمودة هتيجي مصر؟ اكيد هاجي مصر. شو مكتوب على طاقيتك؟ حب وحنان. حب وحنان. هلا رح تجي على عمان ان شاء الله يا رب. يا اخي وحشني يا حمودة، يقبرني ربك. حبيبي يا وليدو، شو صار بالساعة مع الحمادات؟ لا لما هي دخيلة على الحمادات، بعتينا الأعداء بيناتنا قاعدة. الحمادة لما قيس تقول بدها ياني وبعدين تختار داليا. عايش هون بس. لا بس بحبها كتير، صوتها قد الكون، صوتها قد الدنيا. لما تعقد. عملنا حفلة بالجزائر، بتشرف. حفلة بالجزائر بإذن الله، بس تنتهي الحرب وتهدى الأوضاع شوي. طالع على تونس، طالع على الجزائر، عندي شي بليبيا وبالمغرب إن شاء الله. جهزوا حالكم، المغرب ومصر طبعا، استراليا إن شاء الله، أوروبا، هولندا، ألمانيا، سويد، سويسرا. دخلك كانوا عم يحكوا بسويسرا. شو كمان عندنا حفلات؟ ذكرني ذكرني. مغرب. Okay، شو كمان؟ في tour اوروبا. Tour اوروبا. ايه عنا كثير. حبيبي يا بهاء، برني ربك. شو شعورك وانت اصغر مدرب صوت بالتاريخ؟ مبسوط كثير، كتر خير الله، الحمد لله على نعمة النجاح. أول سنة كان عندنا نجاح مختلف، ثاني سنة كان عندنا جينيس، ثالث سنة كسرنا رقم قياسي جديد مع مليار استماع. صرنا 4 سنين ترند 1 بالعالم العربي وبالشرق الأوسط. وكل اللي بيهمني هو إنه أنتم تكونوا مبسوطين، لأنه قلت لكم 100 مرة إنه كل هي أشياء شرفية بيتشرف فيها الإنسان، بس بالنهاية كل أهمية هذا الشيء هو أنتم. بلا ما تكونوا أنتم مبسوطين وعم تسمعوا موسيقى. ما بيعجبني العجب. ثواني شوي. Okay، رح يكون في غنية جديدة للشامي، رح يكون في ألبوم للشامي من كل الأنواع وكل الألوان، لأنه أنا بهي المرحلة بيهمني للاستمرارية التنوع أكثر من فكرة، يعني تركيزي بالمرحلة الجاية هو، لأنه حكي الذكاء بنفس الوقت والحنكة هو إنك تضلك مستمر بأنماط جديدة ولا ما وتغير، وعم تقدم للجمهور شيء. يا جماعة صرنا 3 سنين من لما فقعت يا ليلى يا العين لهلا نحن عم نسمع نفس الشيء. ابوس ايديكم وقفوا. Can you speak Kurdish؟ ايه شوي. فرجينا شعرك، ماني مزبطة. عيد زيارتك لكردستان، تشرف. كنا عم جهز غنية كردية بالمناسبة من فترة، بعرف قديش حتزبط. بعدني عم جرب غني بالكردي. ما عندك مشكلة حدا يمشي بنمطك؟ لا، حتى لو كان عندي مشكلة شو حيأثر؟ كل عمر التاريخ هيك بيفقع شي الكل بقلده، مش حتصير على ايامي يعني، مش حيتغير هالشي على ايامي، هي سر الحياة يعني. بالنهاية أنا مبسوط بمحبة العالم اللي استمرت. الغنية بتروح وبتجي مثل المادة، وهي وقود للاستمرار، بس هي مش السر تبع الاستمرار. سر الاستمرار هو الشخص وعلاقته بجمهوره، هي أهم شي بالحياة. أوصف حماداتك بكلمة. زعران، مشكلجية، بدهم مشكلة من الله يعلقونا مع العالم. اشتقنا لك وانا اشتقت لكم كثير، برني ربكم. للموت لك يقبرني ربكم. شو هاي البلد؟ خلاص هلا نشوف. أنا كتير متفائل الفترة الجاية، كتير كتير متفائل. جدا. يلا فايت على الاستوديو اشتغل، وبركي اليوم بسمعكم شي. بحبكم كتير وبرني ربكم، ميرسي على دعمكم. لولاكم ما بتصير، وجهدكم مفاجآت كتير حلوة، والله محضر لكم اشياء حلوة. باي.